اليوم بألمانيا برلين درجة الحرارة 8 تحت الصفر، يعني كلش باردة. المهم انا حاليا عايش بمكان ما بيه شي حلو بس الاكل. رحت لمحطة القطار وجا القطار، كان اوصل المطعم فديته. اول ما وصلت هنا تقدموا لي حلاوة بالجبن سورية، لك كتير طيبة، لك تقبروني. وهنا راس العبد من يعرفها. كان اشوف هنا جدورة، قلت لهم شنو هاي الجدورة؟ كانوا يقولوا لي عندنا طلبية مناسف 4 5 6 7 8 9 10. قلت لهم ما شاء الله، والله هنا سوينا المناسف، وما شاء الله عم ابو بدر كلش مبدع بهيك سوالف بالمناسف والعزايم. مو بس هيك قبان قلبك، هاي الكبه الموصليه همينه. هذا الشاب من الموصل يشتغل هناك وقال لي تعال خل اسوي لك كبه موصليه. قلت له لك تأبرني ابر، اقصد قبان قلبك. شو انا شمرت على السوري. وهنا كان همينه يسوي لنا قبان قلبك من الموصل اخونا، صمونه كلش عملاقة. منو يعرف يا محافظة بالعراق تشرب الشاي على هاي الطريقة؟ اقول انتو صاركم ساعة تشاهدون، شو وقت تعطوني like؟